الله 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 الله. واو. عندكم الحوت ديالنا، نديرو الحامض. واو. سلام. مرحبا بكم. غنديرو باربيكيو في السطح، دونك غندير سلاد ماروكان، غندير الكفتة، هذا حوت وهذا دجاج. دونك كاملين غادي نشويوهم فوق الفاخر. ها هو عندنا اليوم ضيف أيمن خويا. سلام سلام إيمان. لاباس؟ كيحشم. دونك غنبداو بالكفتة هي الأولى. هاهي درت فيها هنايا البصلة، قطعتها درتها هنايا وصافي. دابا نزيد عليها غير هاد العطرية هادي جابها من جنوب أفريقيا، زوينة بزاف ديال الكفتة، شفتو؟ دونك كندير غير هادي، مكنحتاج ندير معاها والو مازال. فيها الملحة، فيها كلشي، غادي نزيد صافي بركة. صافي وغادي نحرك هادشي. نصيبت البطاطا هنايا، درتها في بابي ألمنيوم ودرت هنا في الفاخر بطاطا صاينة حتى الاخر. وغادي غتكون بالنسبه لينا الثياب ديالنا غتكون هي طابت وجات زوينه. صافي هو الفاخر ديالنا دابا شاعل مزيان، ما فيه ديك العافيه تحيدات، كل الفاخر ديالنا كله شعل، ولات العافيه زوينه. صافي غادي نحط هادشي ديالي شي غير. I think this one needs to be open. It's just for the flaps and down. انا درت ليه العطريه، درت الربيع والعطريه ديال الدجاج ومليحه، وزيت العود والثومه. صافي دابا الدجاج كيطيب ليه، غنبقى نزيد هاد لاصوص شويه بشويه باش ما يجرطب وما يتحرقش ليا. سيدي حبيبي مهنيه فيك انايا. I take care of you. انا غنصايب سلاد ماروكان، غندير غير نص.
صافي طاب ليا هادشي ديالي، غادي تحطو هنايا. الله على ريحة الله، بنين بزاف. شوفوا هاد شحال طابت زوينة كي. صافي غنحطو هادشي ديالنا. نتوما ريتو في الحامض، الثومة، الربيع والعطرية ديال الفوم. صافي غادي نخليهم يطيبو وغنصايب سالاد عيش. صافي هادو غادي نقطعهم بحال هكا دوائر وغنحطهم فوق العافية هما والبصلة. وغنقطع حتى البصلة. صافي انا كنصايب السلطة ديالي هنايا، البصلة والمطيشة والخيار ساهلة ماهلة والملح والبزار صافي الخيار ديالي هو غادي نشوف ليه التعليم مع الشين ديالي. ساهلة ماهلة. يلا تسوون سوناش. صافي هاديك الطاس نشوف آه. نحيدوها. هكاكا الله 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 الله. اوه مرحبا بكم. دابا غادي نحط الكبسة. شو كفتة؟ غنكمل الكبسة ديالي نستفها هنايا شوية وغنكمل هادي ديالي.
course. Yeah, I promise you. فهمتيني والّا لا؟ دوّختيني كاع. غادي نقطّع دابا المطيشة، كنقطّع أنا بالما ديالي تجاوبني. شوفي فين طاحت فيا. يعني شايفة قطّعت دابا ياه! مثلًا صافي أنا حطيت هنايا المطيشة والبصلة باش يطيبوا حتى هُما، غنزيد هادو حتى هُما نطيبهم. صافي وغادي ندير الخبز يسخن هنايا. إمم، عرفتي الريحة زوينة. غنقطّع دابا الحامض. إمم، الحامض كي داير؟ السلاطة ديالي ها هي وجدات، الفاش ديالي ها هو وجد، الدجاج ديالي ها هو وجد، والكفتة ها هي واجدة حتى هي. بسم الله. ها هي الكفتة ديالي طابت، بسم الله. إمم، واو! إمم، زوينة بزاف. الله يعطيني الصحة. غندوقو من الحوت ديالنا، نديرو الحامض. واو!
بنين. واو! بنين، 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 بنين. يا سلام! واو! يا الأفلام هاي شكرًا بزاف، اللي عجبه الفيديو يدير لنا لايك وسبسكرايب. باي.